اصل الارض هذه سبخه وحجره، لتحت حجره ومن فوق سبخه، سبخه ملح، normalement ما تصلحش فيها الفلاح، بصح بالرغم بالعزيمه والارادة نحينا الملح ونحينا الحجرة وفزرعنا والحمد لله جبنا نتيجة. العمل انا كنت عامل يومي، نهار كاين نهار ما كانش. انا ما نهار ما سديتش الطريق على جال الخدمة، ما راحش كيما الجماعة اللي تروح بيرو من دافر دير الفوضى على الخدمة. نخدم اي خدمة، خدمت الحوايج كل، جبت حتى الحطب والحلفه من الصحراء وبعت اي خدمة نخدم. واش هي واش نخدم؟ نجيب قال 10000 ناكل منها 5000، ندس 5000 نديرها حاجة اخرى، نجيب 100000 ندس ناكل 50 وندس 50، جبت 200 ناكل 100 وندس 100، ندير بها حاجة كيما نقولوا تنفعني. بشوي ما كنتش انا صح كنت نحلم عندي غابه كبيرة ولا عندي جنان فيه وفيه، ومبصح ما كنتش متوقع هكا، ولكن اراده الله فاتت كل شيء، درت اكثر من الشيء اللي حلمت به. mais خلاص القول عاد بغيت نديرها درك زاوية، شغل زاوية نتاع عابر السبيل اللي جا فات يجي يشرب الماء، يجي يشرب الشاي، ما عندوش وين يبات، الحمد لله عندنا صاله نتاع نبات، يتقهوى يتغدى كيما بغاة، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظن الجميع ان شاء الله.